السلام عليكم واهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو جديد ديال اليوم جبت لكم جليلبات ديال المليفه وديال الكريب. هنايا هاد الجليلبات بالقميصات ديالهم. بالنسبة للجلابه كما كتشوفوا هذه جلابه مليفه اميره. نبداو بالجلابه الاولى. هذه جلابه مليفه اميره، مخدومة بالزبق المعلم بالصقلي والصم الحر وبالحرير، والقميص التحتاني خدمناه بالرانده خفيفة. نتمنى من الفيديو يعجبكم، ومن حدك كتفرجي في الفيديو ما تنساوناش من les likes وال partage، وشكرا لكم على حسن المتابعة. هنايا كما كتشوفوا قلت لكم هنا كاين الزبق المعلم، هذه مليفه اميره. هنايا دايرة لها فتيحه القدام، كما قلت لكم هنايا مخدومة بالزواق المعلم، والكميمات حتى هما طلعت غزاله تبارك الله. تنقول بالصحة والراحة لمولاتها، تلبسها ان شاء الله بالصحة والسلامة. وبالنسبة لهذا، هذه حتى هي عندها جلابه ديالها. هذه درت ليها جلابه ودرت ليها قفطان، مولاتها تقدر تلبسها مع الجلابه وتقدر تلبسها مع القفطان. هذا ثوب مسلم، ثوب رقيق. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش الثوب مسلم، هو الثوب اللي كيكون رقيق كيكون كيبين شوية، كيجي غزال تبارك الله تحت من الجلابه ولا القفطان. هنايا خدمته بحال الجلابه الباج اللي وريتكم الاولى، مخدوم بحالو بحال هكا، يعني بالرانده هابطة رقيقه حتى لتحت، والفتيحه القدام بالسنينات. والكل هنايا درت ليها هاد الصديفه هذه اللي عطات جمالية للبسه، وبنفس الوقت الثوب كيكون خفيف، ما تكونش لابساها وما مرتاحاش فيها، يعني كيكون هاد الا ما كانتش هاد الصديفه بحال هكا في الصدر كيبقى القميص كيتحل، يعني كيتحل كيتطوى، ما كيبقاش يبان هاد الضريس في ال col. وحتى الكميمات حتى هما الكميمات هما فيهم هاد الضريس. هذا الضرس ديال البريوه. وهنايا هابطة الرانده ديال جوج دقات. غادي ندوز نلبسها الجلابه باش تبان لكم اللبسه كاملة. وهنا البنات هذه هي الجليليبه تبارك الله طلعت غزاله، حتى هي مخدومة بزبق المعلم بالدولار والدبانه من السوق. قلت ليها هاد السويقات حتى هما اللي خارجين دابا موضة، يجيو غزالين في الهبطه. كما كتشوفوا القميص كيفاش جا مع الجلابه تبارك الله طلعت غزاله هاد الجلابه، وحتى هاد اللوين تبارك الله جا زوين. هذا موف، واحد الموف زوين، يعني راه في التصوير راه ما عطاش حق اللون، يعني في المباشرة كيبان احسن. واللي عجباتو شي حاجة دائما كنقول لكم سكرينيوها ودوزوا عندي الخاص ويكون خير ان شاء الله. هنايا الكميمات كما كتشوفوا حتى هما مخدومين بزواق المعلم، والضريس رقيق ولا سنينه رقاق. هنايا مخدوم القب حتى هو بزواق المعلم. القب حتى هو مخدوم بزواق المعلم، خدمة نقية تبارك الله ومفينيه. نتوما شوفوا لي الزواقه ديال السطوك كيفاش هابطة غزاله فينيه. بالنسبة لل finition ديال الكميمات راه finition اللي هي مزيانه، تنقول بالصحة والراحة لمولاتها. وبالنسبة لهذا، هذا قفطان حتى هو طلع غزال تبارك الله بالطرز الرباطي، كما كتشوفوا السطر عامر بالطرز الرباطي رقيق. الخدمة ديالو السوق بالعقيدات ديما هابطة حتى لتحت، والفتيحه القدام. صراحة طلع غزال تبارك الله، كما كتشوفوا الخدمة ديالو كيفاش دايرة. هنايا الكميمات ولا finition دائما شي حاجة اللي هي نقية، يعني ما يبانش لك شي surjet ولا شي حاجة في الكميمات،. كتلبسي لبسه نقية. الكميمات حتى هما تبارك الله وصلوا عندي على الطرازه، الله يعطيها الصحة. الطرز عندها تبارك الله متقون تبارك الله، كاع المعلميه اللي كيخدموا معايا. هنايا كما كتشوفوا هادو عقيدات بلديين السوق. هذا الثوب الكريب، حتى الجلابه الاولى حتى هو راه ثوب كريب اللي موف بحال هادي، نفس اللون ونفس الثوب، مختلفة غير بالخدمة. وتنقول لكم بالصحة والراحة، واللي بغات شي حاجة مرحبا تدوز عندي الخاص. وشكرا للجميع، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.